البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا جيت معكم ان شاء الله، لا بغى الله يحاول الله. جيت معكم واحد الوصفه سمحوا لي عفوا واحد الوصفه تاع البنات ملي تيضربوا البرد هذا خصوصا. هاد البرد قاصح بزاف، الله يشافينا ويعافينا ويهز علينا هذا الوباء، وان شاء الله يهز علينا هذا الوباء كامل. وان شاء الله اللي شافيه، اللي مريض الله يشافيه، اللي عنده الله يعاونه، واللي ما عندوش الله يرزقه ان شاء الله. انا واحد الوصفه غنعملها معكم بحول الله. المهم عندي جوج وصفات انا حاطاهم هنايا. انا الوصفه اللي الاولى غنعملها معكم ان شاء الله، لا والله يحول الله. كاينه عندنا واحد الليمونه فهمتي، وعندي 3 الدروس تاع الثومه الحمراء. ان شاء الله غنعصر معكم الليمون فهمتي، وان شاء الله نحك معكم الثومه والماء السخون والعسل الحره. انا عندي شويه العسل الحره، انا نوريه لكم ان شاء الله. قلتي واحد السيده ما تعرفوش العسل الحره، عطا الله العسل الحره الحبيبه ديالي. كاين العسل الحره تاع الدغموس، وكاين العسل الحره ديال سكينجبير. عطا الله العسل الحره. اللي ما عندوش العسل الحره يدير العسل ديال سنجابر. دابا ب 85 حاليا، دابا حاليا انا ساومته ب 85. اللي ما عندوش هذا هو يدير العسل الحره او العسل ديال سكينجبر. المهم ان شاء الله اختصار انا غندير معكم هذا الشيء. الوصفه زوينه نتبعاها. الحمد لله كان ضربني البرد، دابا مالك الحمد شويه ماشي بحال كيف كنت. نعصر معكم الليمونه. عصرت الليمونه دابا ان شاء الله غندير شويه المياه سخونه. ها هي سخونه طيبه فوق هاد الليمون. شد الثومه ها هي، دروس تاع الثومه ولا جوج دروس الثومه يكونوا ثومه كبيره. انا عندي ثومه كبيره ها هي. غنحكها ها هي قدامكم. سهله هاد الوصفه، كلشي الناس القدام تيعرفوها. انا واحد السيده قالتها ليا، قالت لي لا مبقى تشري في الدويان بزاف وتاثر عليك. انت نعطيها ولدي عنده دابا حاليا عنده عام و10 شهور، تنعطيها ليه تندير ليه واحد داك الطوبو ونديرها ونعطيها ليه نعمرو ونعطيها ليه. وين هذه تبقى تطلق الثومه هي والحامض والماء السخون. ها هي صفيتها. ان شاء الله ندير معكم دقيقه صغيره. انا تنعمل غير الراس ديال المعلقه. ها هو العسل تندير غير بالراس المعلقه، حيت هي اصلا الدغموس انا عندي العسل ديال الدغموس. ها هو كندور هكايا يطلق. كنخليه فيها راقده. المهم دابا بحال مثلا بغيت نشربها انا في العشيه، كنديرها دابا في هاد نص النهار تاع العشيه تنستعملها ونخليها تطلق. الثومه هي والحامض والعسل والماء سخون. سمحوا لي انا درتها في وسط هذه ديال مره وحده درت تطلع الساره. دابا انايا غنخليها تطلق واحد شويه، وعلى ان شاء الله نتلاحق معكم الوصفه الثانيه اللي تطلق. غنديرها في الكاس
وتشوفوا معايا كيفاش نستعمل ليها. دابا انايا خليتها تلقات شويه مزيان، غنصفيها كده. تصفيها مزيان، تعصريها، نعصروها مزيان تطلق. ها هي المصفى، ها هي قدامكم. تشديها تغرقريها، تشربي منها واحد الجغمه، فهمتي. المهم دابا حنا حاليا خليت انا هكا العشيه غنسخنها، ندفيها شويه وغنشرب منها جغيمه، وتبقى غرغر وتسرطي، ماشي تدفلي، تسرطي يا ولد يا راجل كما كان نوعه، تيبقى يغرغر ويسرط. انا عندي وليد صغير تنستعمل عليه بحال هكا في داك الدواز، بحال هكا واحد الدواز صغير تنستعملها بحال هكا، يعني تدير عليها بحال هذا، تنديرها ونشربها عليه. المهم واحد الشغيمه، واحد نقيده قد هكايا على حساب بحال هاد المنظري بحال هكايا، نعمل عليه صغيره نقيته ونشربها عليه. يا ولد صغير يا سميتو يا بنت صغيره كما كنوعو، هي زوينه هاد الوصفه، تبعوها. عندك اقل، سمحوا لي، عند اقل هي 3 ايام. الرحمه لا الكراجم ولا الحلاقم ولا الرواح، خصوصا هذاك قرجوط اللي تضربك الريح، هادي مزيانه بزاف. ان شاء الله ديروا معايا اللايك فهمتي، ودعموني ان شاء الله. ندير معكم الوصفات بزاف، عندي وصفه اخرى غزاله واعره حتى هي غنستعملها معكم ان شاء الله بحول الله. وسمحوا لي بزاف.